السلام شباب، نتمنى تكونوا بخير. هذا الفيديو هذا غادي نتريتيو هذا ليكزرسيس واحد ليكستري من واحد الكونترول فينال ديال الرباط. قال لك on considère le sous-groupe G de S8. هذا لو sous-groupe G فيه 8 éléments، l'ordre ديالو 8. و هاد G هذا فيه عندك E سيغما سيغما كاري سيغما 3 رو 3 رو سيغما. Ou la première question, on va calculer sigma carré, rho fois sigma et rho sigma 3. La deuxième question, on va déterminer les éléments de H. H est le sous-groupe engendré par sigma carré. La deuxième question, on va déterminer l'ensemble des classes à gauche ou l'ensemble des classes à droite. هذا الدراري كنا تريتيناه في الفورماسيون، كنا خدمنا عليه وريتكم ديك التكنيك كيفاش كنجبدو دوك لي سو جروب. دونك حاولوا تخدموا الدراري هذا قبل ما نديرو الكوريكسيون. قال لك on déduire que le sous-groupe G quotienté par H est un groupe. Cinquième question, قال لك est-ce que G quotienté par H est-il cyclique ou à quel groupe classique est-il isomorphe. حاولوا تفكروا فيه قبل ما تشوفوا الكوريكسيون. حركوا السيلو راه غادي تخدموا، راه ساهل ما فيه والو. Commençons par la première question. قال لي calculer sigma carré au rho carré. Sigma carré هي 1 2 3 4 5 6 7 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Il faut se rappeler que deux cycles disjoints commutent. Alors, deux cycles disjoints, allez commuter. Allez, je vous dis 1, 2, 3, 4 au carré, 5, 6, 7, 8 au carré. Où je calcule. L'image ديال 1 هي 2 و 2 هي 3. l'image ديال 3 هي 4 و 4 هي 1. 2 هي 3 و 3 هي 4. هادو راه تكونوا عارفين الدراري، راه هادشي خدمنا عليه بزاف في الجروب سيميتريك. حاولوا ترجعوا تشوفوا لي فيديو اللي قبل. هادي تعطيني 5 7 و 6 8. دابا نحسب رو او كاري. cycle disjoint, donc il commute. غادي تولي 1 5 3 7 au carré 2 8 4 6 au carré. هادي تعطيني 1 3 5 7 2 4 و 6 8. هادو راه كنت عطيتكم عليهم دي زيكزامبل في الجروب سيميتريك وكنت شرحت لكم اون ديتاي هاد لي كالكول هادو كيفاش كنديروهم، وبما ان قلت لكم بان ديك ديرميناسيون راه بحال الشكل ديال لي زابليكاسيون وبزاف ديال الحوايج. هادو عاوتاني حتى هادي دو سيكل ديسجوان، هاد 5 7 و 2 4 راه هادو de transposition disjoint, donc elle est commutée. 2, 4, 5, 7, aussi suite. أنتم كتلاحظوا معايا بأن سيغما كاري هي رو أو كاري. هاد الملاحظة راه غادي تنفعنا من بعد. دابا جو كالكول رو سيغما. أنا خضرو هي 1 5 3 7 2 8 4 6. سيغما هي 1 2 3 4. الأخرى 5 6 7 8. هنايا غادي نحسب عادي، نشوف ليماج ديال كنبدا قلت لكم من اللور.
ما كايناش هنايا، ليماج ديال هي 2، غادي نشوف 2 واش كاين هنايا، 2 غادي تعطيني 8 ما كايناش هنايا. ليماج ديال 8 5 و 5 هي 3. ليماج دو 3 هي 4 هي 6. ليماج دو 6 7 و 7 1. دونك جو بوكل هاد السيكل هذا نسدو نشوف 2. ليماج ديال 2 3 و 3 7. ليماج دو 7 هي 8 4. L'image de 4 c'est 1 ou 1 5. نشوف l'image ديال 5. L'image 5 6. 6 ما كاين 6 هي 2. دونك صافي. وبقات لي عاوتاني شنو قالو؟ جو بونس رو سيغما 3. رو سيغما 3 هي رو سيغما فوا سيغما او كاري. غادي نرومبلاسي هاد رو سيغما هنايا هي 1 8 3 6 2 7 4 5 و سيغما او كاري هي هادي 1 3 2 4 5 7 6 8. غادي نحسب شويه هادي. نشوف ليماج ديال 1 هي 3 و 3 هي 6. ليماج 6 8 3. ليماج دو 3 هي 1 و 1 هي 8. ليماج ديال 8 6 هي 1. دابا شنو العدد الصغير اللي تابعني وما كاينش هو 2. خصني ندير 2. دابا غادي نشوف 2. ليماج 2 سي 4 و 4 هي 5. 5 ما كايناش هنا. ليماج 5 سي 7. 7 سي 4 و 4 ما كايناش. ليماج ديال 4 هي 2. 2 هي 7 و ليماج ديال 7 هي 2. ليماج ديال 7 هي 5 و 5 هي 2. Je passe à la deuxième question. La deuxième question, on va déterminer le sous-groupe engendré par sigma carré. Avec sigma, il y a 1, 2, 3, 4 ou 5, 6, 7, 8. غادي نحسب الوضع ديال هاد سيغما كاري. غادي ندير واحد شونجمون فاريابل. جو بوز سيغما بريم هي هاد سيغما كاري. غادي يولي عندي هنايا اش هو لو سو جروب انجوندري باغ سيغما بريم. دابا نحسب هاد لوردر ديال سيغما بريم. عندي سيغما بريم 1 راه ديفيرون دو l'élément neutre. وعندي سيغما بريم au carré هي سيغما كاري اللي هي سيغما 4. و سيغما 4 هي 1 2 3 4 5 6 7 8. وهادو ce sont deux cycles disjoints donc ils commutent. Deux cycles disjoints commutent. Donc je vous viens dire 1 2 3 4 5 6 7 8. علاش؟ حيت شوف ملي كتكون عندك ا بي على بويسونس 4 هادي ايكال ا 4 بي 4 سي ا بي ايكال ا بي ا. وهادو دو سيكل ديسجوان راه تيكوميتيو بيناتهم. وهنا il faut se rappeler que un cycle de taille r l'ordre ديالو هو r. شوف راه كنا درناها في الكور. هاد السيكل هذا شحال لا طاي ديالو 1 2 3 4 وداير ليه على بويسونس 4 دونك هو ليليمون نوتر. هذا عاوتاني هو ليليمون نوتر. دونك لو بلو بوتي اونتيي اللي تيعطيني ليليمون نوتر هو 2. دونك لوردر ديال هاد سيغما كاري هو 2. عندي لوردر ديال سيغما كاري هو 2. هنايا خصك تعقل على واحد الريزولتا كنا درناه في الكور.
إذا كان A appartient لجي واحد جروب ولوغدغ ديال A هو N A أو كاري وتنوقف A N موان زان. هنايا لقيت لوردر ديال سيغما كاري A1 هي 2. دونك لو سو جروب انجوندري بار سيغما كاري غادي يكون عندي ليليمون نوتر و سيغما كاري على بويسونس 1 غادي نحبس في N موان زان. دونك هذا هو H. La troisième question, on va déterminer l'ensemble des classes G sur H à gauche ou les classes à droite. Maintenant, le sous-groupe H engendré par sigma carré, alors E ou sigma au carré. Bien. D'abord, je vais vous montrer comment on les classes. كنا درنا عليها واحد ليكزارسيس كنت شرحت لكم لا ميثود كيفاش كنديرو باش نجبدو هاد لي كلاس هادو ما فيها باس غادي نعاودو نشوفوها. اول حاجه خصني نعرف بعدا شحال من كلاس عندي، واش 3 ولا 4 ولا 5، ومن بعد عاد نحسبهم. عندي شوف كنا قلنا في الكور بان وميم في ليكزارسيس ديال داك الجروب ملتيبليكاتيف زد بي ايطوال كنا قلنا بان الكاردينال ديال هذا ديال لونسومبل دي كلاس ا غوش هو l'indice ديال H dans G وهو l'ordre ديال G على l'ordre ديال H. وفي هذه الحالة ديال l'exercice عندي l'ordre ديال G هو 8 و l'ordre ديال H هو 2 donc 4. donc عندي 4 ديال les classes d'équivalence. غنبداو بالكلاس الأولى. لا كلاس الأولى هي E لا كلاس ديال ليليمون نوتر اللي هي E فوا H اللي هي H هي E سيغما كاري. لا كلاس الثانية كيفاش كنديرو نجبدوها؟ جو شوازي ان élément de G qui n'est pas dans H. كنختار واحد ليليمون في هاد الجروب G اللي ما كاينش في H. غناخد مثلا باغ اكزومبل ناخد سيغما سيغما H هي سيغما فوا سيغما 3. دابا عاوتاني لا تروازيام كلاس شنو غادي ندير؟ جو شوازي ان élément de G qui n'appartient pas à H et qui n'appartient pas à سيغما H. واحد ليليمون اللي ما كاينش هنايا وما كاينش هنايا. ناخد هذا ونضربو في H رو فوا H. رو فوا H راه هي رو سيغما كاري. دابا عاوتاني لا ديرنيير كلاس شنو غادي ندير باش نلقاها؟ جو شوازي ان élément de G qui n'est pas dans H et qui n'est pas dans sigma H et qui n'appartient pas à رو H. شكون هاد الاليمون هذا؟ ناخد هذا رو سيغما. يا رو سيغما و رو سيغما 3. وهادو هما لي كلاس ديالنا. Donc l'ensemble des classes G quotientées par H à gauche راه عندي H عندي سيغما H عندي رو H وعندي رو سيغما H. D'abord, on va déterminer l'ensemble des classes à droite. L'élément neutre ضروري هو H fois E وعشاني H fois سيغما هذه عشاني H fois رو
H fois rho sigma. D'abord, je multiplie à droite. عندي rho و rho 3. عندي هنايا rho و سيغما كاري rho. عندي هنايا rho سيغما و سيغما كاري rho سيغما. D'abord, la dernière question, est-ce que G quotienté par H est un groupe? باش يكون un groupe, خاص يكون nécessairement H un sous-groupe distingué. خاص ضروري يكون باش هذا G على H يكون groupe. خاص H يكون distingué dans G. وباش نبينو بأن H distingué dans G عندنا 3 ديال لي بروبوزيسيون اللي نقدروا باش نمونطريو بها H distingué dans G. Soit quel que soit x appartient à G, x, h, x moins 1 égale à h, ou là il suffit d'avoir l'inclusion. Ou quel que soit x appartient à G, l'ensemble des classes à gauche égale à l'ensemble des classes à droite. Ou elle dit il y a un simple. D'abord, je montre que h distingué dans G, et que la classe à gauche égale à la classe à droite. شوف هنايا h égale à h, ما كاينش مشكل. سيغما h مع h سيغما راه ايغال هاد رو اش مع اش رو. عندي هنايا رو وهادي غادي نشوف واش ils sont ايغال. وعاوتاني هادي رو سيغما اش غادي نشوف اسكيل ايغال ا اش رو سيغما. عندي هذا l'ensemble des classes à gauche, l'ensemble des classes à droite. H sigma, H rho sigma. D'abord, شوف عندي quel que soit x appartient à G. Pardon, non. غادي نكومباري دابا هاد لي كلاس هادو. شوف عندنا او اش راه ايكال اش او. هادي شوف سيغما اش ايكال اش سيغما. بقات ليا هاد رو اش واش ايكال اش رو. المهم هنايا كاين رو ورو، وغادي نشوف دابا الرولاسيون ما بين هاد رو سيغما كاري و سيغما كاري رو. عندي رو سيغما كاري راه هي rho fois rho au carré. Et d'après la première question, j'ai montré que sigma carré égale à rho carré. J'ai calculé sigma carré ou rho carré ou ils sont égales. Et il y a rho 3. Et sigma carré rho, il y a rho carré rho, il y a rho 3. Donc il dit égal à rho 3. Donc ils sont égales. Deuxième. Il y a la dernière classe. On dit d'abord rho sigma h. Ma h rho sigma. Rho sigma h, il y a rho sigma. Rho sigma 3. وهادي رو سيغما و سيغما كاري رو سيغما. واخا نكومباري هادي مع هادي. شوف عندك رو سيغما او كاري باردون رو سيغما 3. عندي رو سيغما 3 هي رو سيغما او كاري فوا سيغما او كاري. و سيغما او كاري دابخي لا بروميير كيسيون راه هي رو او كاري. دونك باردون Et sigma 3 est sigma carré fois sigma. Ou d'après la première question, un sigma carré, il y a rho au carré, il y a rho 3 sigma.
هاد الكالكول هذا شي مرض ما عنديش مع الصراحة تيعكسني بزاف و عاوتاني سيغما كاري غادي نعوضها برو كاري ها هما دابا لقيتهم ils sont égaux لقيت بأن رو سيغما اش إيكال الاش رو سيغما هنا j'ai utilisé le fait que sigma carré هي رو carré d'après la première expression. Donc, on a montré que quel que soit x appartient à G, xh égale à hx. وهذاك يعني بأن h est distingué dans G. Est un sous-groupe distingué dans G. Donc, G quotienté par H est un groupe. Au cours, lorsque H est distingué dans G, G la H qui est comme un groupe, G quotienté par H est comme un groupe. Donc les classes à gauche, la relation d'équivalence à gauche coïncide avec la relation d'équivalence à droite. Ou le groupe l'ensemble des classes à gauche ou l'ensemble des classes à droite. Donc le groupe G sur H. G sur H, راه H, H, rho H, sigma H, rho sigma H. وإلا بغيت نكتبو بلي كلاس هو لا كلاس ديال او، لا كلاس ديال رو، لا كلاس ديال سيغما و لا كلاس ديال رو سيغما. هذا هو الجروب دو جي كوسيونتي بار اش. D'abord, on passe à la question la plus intéressante de l'exercice. Est-ce que G quotienté par H est cyclique? Ou chez les cycliques? كنا شفنا بالكل شنو هي ان جروب سيكليك، هو ان جروب مونوجين فيني. وباش كنبينو الجروب سيكليك كنت كنقول لكم في الكور في الفورماسيون مينينا كنقلبوا على l'existence, on cherche s'il existe un élément A appartient à G tel que G est engendré par A ou l'ordre ديال G هو A. باش يكون G cyclique, on cherche est-ce qu'il existe l'élément A appartient à G tel que G est engendré par A ou l'ordre ديال G هو l'ordre ديال هذا ce groupe engendré par A. انا دابا باش نشوف واش هاد الجروب هذا اي سيكليك غادي نحسب هاد لوردر ديال هاد لي زيليمون هادو. هاد لوردر ديال هاد الجروب هذا شحال؟ عندي 4 éléments دونك لوردر ديالو 4. هنايا عندي لوردر ديال الجروب G quotienté par H et 4. دابا نحسب لوردر ديال هاد لي زيليمون كاملين ونشوف واش كاين شي إيليمون اللي لوردر ديالو 4. كنا قلنا شوف لا كلاس ديال هذا ديال ليليمون نوتر او اش لوردر باردون ديال ليليمون نوتر l'ordre ديال l'élément neutre est toujours 1. هذه راه معروفة. l'ordre ديال l'élément neutre هو 1. l'ordre ديال l'élément neutre ديما 1. دابا نتفاهم معايا مزيان باش تفهم. شوف دابا غادي نشوف l'ordre ديال هذا ديال لا كلاس ديال سيغما اش. شوف هاد l'ordre ديال سيغما اش ديفيز l'ordre ديال هاد الجروب هذا d'après Lagrange. donc soit égal à 2 soit égal à 4. عندي deux possibilités. واخا نشوف سيغما h au carré هي لا كلاس ديال سيغما au carré هي سيغما au carré. ولكن شوف on sait que le groupe H هو فيه l'élément neutre ou sigma au carré. شوف هاد سيغما carré راه هي لا كلاس ديال E. علاش؟
parce que sigma au carré est en relation avec E. Donc l'ordre ديال sigma carré راه هو 2. شوف غادي ندير واحد الرابير فيه انتبه معايا مزيان. في لي غولاسيون ديكيفالونس شنو قلنا؟ soit x, y appartient à l'ensemble E ou عندنا فيه واحد الرولاسيون ديكيفالونس. شوف هاد لي كلاس ديال x و y عندنا soit la classe ديال x égale la classe ديال y ou ils sont disjoints هاد لي كلاس. وقلنا عاوتاني x en relation avec y équivalent à x appartient à la classe ديال y équivalent à y appartient à la classe ديال x وهذا équivalent à la classe ديال x égale la classe ديال y. وشوف معايا دابا هاد سيغما كاري راه appartient à la classe ديال E. Donc sigma carré en relation avec E. وهذا راه égal la classe ديال E. Donc l'ordre ديالو هو 2. هادي عقلوا عليها راه كنا درنا لي كلاس ديكيفالونس نعاود فايت في بروميير اني. عقلوا على هادشي. شوف هنايا لا كلاس ديال سيغما كاري راه هي لا كلاس ديال E. علاش؟ لان سيغما كاري اون ريلاسيون افيك E. سيغما كاري راه ابارتيان للجروب اش وهاد الجروب اش عرفتوا نشوفوا لا كلاس سيغما كاري هي لا كلاس ديال E لان سيغما كاري اون ريلاسيون افيك E ولا كلاس ديال E راه هي اش والوضع ديال اش راه هو جوج راه فيه دو زيليمون. عاوتاني هاد رو اش او كاري هي لا كلاس ديال رو او كاري هي رو او كاري كلاس و رو او كاري قلنا هي سيغما او كاري وقلنا هادي لوغ ديال سيغما كاري راه هي دو. وقعت ليا لا ديرنيير كلاس رو سيغما او كاري هي رو سيغما فوا رو سيغما كلاس وهادي الا درتي لها الكالكول راه عندك لي تكنيك اللي كنا قبيله باش كنلقاو ليغاليتي غادي تلقاها هي لا كلاس ديال رو او كاري وهي لا كلاس ديال سيغما كاري هي اش. دونك لوغدر ديالها ديال رو سيغما هي 2. دونك quel que soit x la classe ديال x appartient g quotienté par h l'ordre ديال x est différent l'ordre ديال g quotienté par h حيت l'ordre هذا قلنا هو 4. l'ordre ديال g quotienté par h هو l'ordre ديال g sur l'ordre ديال h 8 sur 2 اللي هو 4. Donc g sur h n'est pas cyclique. ما كاين حتى اليمون في هذا الجروب هذا جي كوسيونتي بار اش اللي لوردر ديالو تيعطينا لوردر ديال هذا الجروب هذا. هذاك الاليمون ناتر عطانا 1 ودوك لي كلاس الاخرين لقيناهم بان لوردر ديالهم 2. دابا هذا الجروب هذا سي ان جروب دوردر 4. قال لك كاين جروب كلاسيك غادي يكون ايزومورف. دابا هذا لوردر ديالو 4. الا كان ملي تيكون عندنا جروب لوردر ديالو 4 الا كان سيكليك كيكون ايزومورف زد 4. وإلا ما كانش سيكليك راه دابا اللي في هاد الحاله هادي اللي عندنا هنا في هاد ليكزارسيس هذا دونك اللي يكون ايزومورف زد 2 كروا زد 2. ولا 29 minutes قلنا l'ordre ديال g quotienté par h égale à 4 et g sur h n'est pas cyclique. Donc, G sur H est isomorphe Z2 croix Z2. هاد الجروب هذا Z2 كروا Z2 راك كنا هضرنا عليه في الكور
هو سي ان جروب دوردر 4 وماشي سيكليك، فيه لا كلاس 0 0 0 1 و 1 0 1 1. قلنا سي ان جروب اديتيف، لا روا ديالو بلس لوردر ديال ليليمون نوتر هو 1. لوردر ديال ليليمون نوتر اي توجور 1. لوردر ديال الكلاس 0 1 راه هو 2. علاش؟ قلنا لوردر في لو كا اديتيف جو شيرش لو بلو بيتي اونتيي تيل كو le plus petit entier K strictement positif tel que K fois A égale à l'élément neutre. شوف إلا ضربت 2 fois la classe 0 1 غادي نلقى la classe 0 la classe ديال 2 وفي زد 2 la classe ديال 2 هي 0 0. دونك l'ordre ديال هذا هو 2 و l'ordre ديال 1 0 حتى هو 2 و l'ordre ديال 1 1 حتى هو 2. غادي نكتب لكم هاد لي زوزومورفيزم. عندنا لا كلاس ديال او لوردر ديالها 0 غادي نعطيوها لا كلاس 0 0. ليليمون نوتر غنصيفطو ليليمون نوتر. لا كلاس ديال رو غادي نعطيها 0 1. لا كلاس ديال سيغما غادي نعطيها 1 0 و لا كلاس ديال رو سيغما غادي نعطيها لا كلاس ديال 1 لا كلاس ديال 1. شوف الا كان هاد الجروب هذا كون كان سيكليك راه غادي يكون ايزومورف لزد 4. سي هذاك الجروب جي كوسيونتي بار اش اي تي سيكليك دونك يصرا ايزومورف لزد 4. ولكن هاد الحال هذا il n'est pas cyclique دونك ايزومورف لزد 2 كروا زد 2 حيت هذا ماشي سيكليك. وهاد الجروب هذا راه فيه 4 إيليمون لوغر ديالو 4 فيه الكلاس 0 0 0 1 0 1 0 1 1 وهادو هما لي زيزومورفيزم. ونتمنى تكونوا فهمتوا وحاولوا تعاودوا هاد الاكزرسيس هذا راه مهم بزاف.